ايوا الواحد دوكا يروح يجيب ال bulletin تاعو. على بالك والله راني vrai retard، رقدت مول العصر، هدا وين نوض. دوك هنا تلفت لي طريق وين جاي ال lycée. ايوه منا، هدا وين تفكرت. ايوا يا اخو الواحد يروح يجيب ال bulletin تاعو، ولا راني retard، على بالك غير راتيف شويه. ال lycée وال bulletin. ما حبوش لا يفتحوا لنا هادوما، واش بيهم؟ فتح الباب ولا تضرب معاك الباب. نهار والو ما حبوش كاع. او على ما همش يفتحوا لنا هادوما. المهم هذاك هو الوقت، صبر نشوفوا شحال الساعة. اياه 3 تاع الصباح، والله راه عبات لي راهي 7، بصح الحالة مظلمة كامل. خلاص مالا نعاود نولي نرقد انايا. نايض دوكا، عبالك لا رجينا وني هادو، عبالك لا كرهوا لي كاع كي ال bulletin كي القراية. ايا وشنو هاد ال sachet اللي محطوط لهنا؟ اوه وشنو هذا؟ واش كاين لهنا؟ صبر تشوف، شوفوا شوف واش كاين داخل هادية. علي زاهية لهنا. وشنو هادوما؟ شيبس، هادو شيبس، أوه، شيكولا. وشنو هذا؟ النوم انا كاين ثاني ال gaufrette. الله الحالة زاهية. يا خلاص المدير غير دي، خلي ال bulletin عندك، مانيش جاي نديه. واحد يروح يزهد تبناج اليوم نخلطها على بالك.